Les DZ هنا رانا في la place Carnot. اليوم قلعت الحملة تاع الانتخابات اللي ساو يديروا في les panneaux. بالعباس صباحا. غادي نفوتو بخفاف هنا السكواد تاعنا هنايا. امنوني راني في واحد 2 jours ولا 3 jours نخرب في ال portefeuille. عندي زوج تاع les portefeuilles، كان عندي portefeuille اللي شريته اللي كانوا معنا في تونس، على بالهم شاني نهضر. عجبني واحد ال portefeuille شريته من تونس، وكان عندي تاعي قديم اللي شريته منه. هذاك القديم اللي كان عندي هنايا كنت داير فيه دراهم صوالحي كواغطي. انا اللي بدلت كاع صوالحي درتهم في portefeuille اخر، ما فتشتهش bien comme il faut. اي المهم ما قستهش انا direct في المزبله، خليته حطيته هنا، خليته قلت فاهم ديرة هنا ما حصيناش، خليه غدوه نسحقها ولا منها ولا فهمت. Alors البارح قعدت نخرب في ال portefeuille، ماشي هكا قعدت نخرب هكا، جبدتها قعدت نخرب فيه، انا نتفتف فيه كيما راك نلقى فيه 50 اورو. والله العظيم 50 اورو، مش عارف كيفاش نسيتها ولا مش عارف كيفاش فهمت. Alors راني غادي نصرفها دروك هنايا في الاخر. دراهم حلاليين خويا، كيكونوا حلاليين فهمت. وكنت غادي نقيسها زعما غير ما انا في ربيعة ما نقيس صوالحي. انا اختها يا ريت ما تقول لي اش بغيت تخلي هذا، اش ديري بيه هذه، علاش مخليها هذيك الكاسكيط، علاش مخليها هذه العفسة، علاش مخليها. قيس قيس، هي تقيس وانا لا، انا toujours نغاردي وهي تقيس كيسموه. Alors قاعد ديك 50 اورو غادي نروح نبدلها، مش شحال يدير l'euro، je pense l'euro toujours طالع، غادي مازال 2025 يولي احيانا الله يولي يدير 25 23 80 كي تبيعها كي تشري 24 24 24 20. دوك نقول لكم اليوم شحال دار l'euro. حنا هذا هو ال square تاعنا، هذا الطريق منا كاع يبدلوا هادو، كاع يبدلوا l'euro. OK وكاين واحد معروف هنا من بكري، انا نبدل غير عنده، كاع يعرفوا العبابسه. OK نبدلو نقول لكم شحال c'est bon. بدلنا راه 23 80، ما تبدلش راه غير هو 23 80 23 80. وانا شفت الصباح في انترنت دايرين 24. تقولوا لنا les autres ولاية، قولوا لنا اللي راهم معنا les DZ تاعنا في les autres ولاية، قولوا لنا شحال راه يدير l'euro. في هذا راه يقيس الصوالح، غادي نفوتو الغلطة تاعي، خاطش كان يقيس الصوالح normalement نجبد روحو. قولوا لنا نتوما في التعليقات شحال راه يدير l'euro عندكم. هنا كي تبيع 23 80، كي تشري 24، وقولوا لنا نتوما. Bon انا منا غادي نشوف نفوتو قبل الحفرة قبل ومن بعد من تما نخرجوا هيا نديرو كيما نهار، نفوتو نشرو شوية الخضرة تاعنا، ومن بعد هذاك نفوت على دوك الحوانيت. الخضرة هي الاولى، ومن بعد حوانيت عليه جو ساهل فهمت. Voilà رانا عند الخيرة. انظاري راكم تحوسوا معانا بالعباس كل يوم دائما وابدا، كي شغل راكم نتوما راكم في بالعباس راكم تحوسوا معانا. طريق l'article ما غاديش نفوتوا مع طريق l'article parce que الغاشي وفهمت العفسة كيفاه وكلش، غادي نقصوا منه القرابة. Tous les chemins mènent à Rome et tous les chemins mènent au غابه، كاع الطرقان يدوك للغرابه. حي القرابه، حي العتيق في مدينة سيدي بلعباس، محبوب العبابسه، الناس كاع تهود للقرابه. دخلوا هنا لل marché، ça fait longtemps ما دخلتش لل marché تاع القرابة. ما بقاش فلوس. داك l'article marché القرابة. مازال فيه غير قطوطه. مازال خاوي. ساووه، نقوه، تحفوه، ستيكوه. تحت تانيك نقوه، دوكا قريب يحلوه. راك شوف الناس تشري من برا وتحط برا. هيا فامي لامبو شينها فامي في 2 jours ولا 3 jours. حلوة هذيك البيضة ما شاء الله. باويله هذه شابه، هذه صغيرة. مش ماش قدام. عم بلعب بقوة. نروحوا للحفرة. ما باش نسقسي الليم هنايا parce que على بالكم حكيت لكم plusieurs fois علاش ما نشريش منها هنايا. OK نروح هاكو ندورو روحها. دوك نشوفو في الحفرة ولا كاين ندو شوية تعليم. سميشة شوية شوية صعبة، mais صعبة اليوم الحمد لله. اليوم ما نتقلشوش، رانا في نعمة خويا.